واش عمرك سولتي راسك علاش كاينين ناس بداو من نفس النقطة اللي بديتي منها ودابا سبقوك بسنين؟ يمكن نفس الإمكانيات، نفس الظروف تقريبا، ولكن نتائج مختلفة تماما. كنت كنظن السر هو الذكاء، من بعد قلت يمكن هو الحظ، ولكن الطريق علمني جواب آخر. وانا كنشوف الطريق قدامي فهمت واحد الحاجة: اللي كيوصل ما كيوقفش كل مرة باش يتأكد واش الطريق سهل، كيمشي حتى الا كان التعب وكانت الصعوبة. كاينين ناس كيبدلوا الهدف كل مرة كيحسوا بالصعوبة، وكاينين ناس كيبقاو ثابتين حتى الا كانت النتائج بطيئة. الفرق ماشي في القوة، الفرق في الثبات. النجاح ما كيحتاج تكون خارق، كيحتاج غير ما تحبسش ملي الحماس كيمشي، حيت الحماس كيجي وكيمشي، ولكن الانضباط هو اللي كيبقى. العبرة هنا، اللي كيربح في الحياة ماشي هو اللي بدا بالقوة، ولكن اللي بقى مكمل حتى لآخر الطريق.